ما شاء الله تبارك الله، بدأ يستحمى اهو. ده العصفور الجريء بقى، اللي هو ايه، يدخل على المية على طول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد وموضوع جديد. بس قبل ما اتكلم في موضوع فيديو النهارده، لو كنت لسه مش مشترك في القناة نورني بالاشتراك في القناة، واضغط على زر السبسكرايب الاحمر اللي تحت، وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. وما تنساش يا غالي، في مسابقة شغالة هيتم السحب فيها على زوج عصافير بادج البينو عين حمرا هدية اول لما نوصل ل 5000 مشترك باذن الله. يلا لو كنت لسه مش مشترك في القناة نورني، وهتشرفني جدا ان باشتراكك في القناة، وعشان تدخل السحب معانا باذن الله على زوج العصافير البادج الالبينو ده. النهارده زي ما انتم شايفين، انا النهارده عند العصافير بتاعتي الروتين اليوم العادي بتاعي بقى بقدم لهم الاكل واغير لهم المسقى والميه والحاجات دي كلها. بس النهارده لقيت درجه الحراره عاليه جدا وانا طالع لهم، فقلت النهارده ان شاء الله لازم اعمل لهم حمام ميه حلو كده. ميه تكون يا جماعه عاديه من الحنفيه بدرجه الحراره العاديه خالص، لا تكون ساقعه خالص ولا تكون دافيه، علشان العصافير ما يحصلهاش تغير في درجه حراره جسمها بشكل مفاجئ وتبدا العصافير تمرض مني. تمام. فانا ان شاء الله عندي الاكاله ديت زي ما انتم شايفين كده، حطيت فيها ميه زي ما انتم شايفين كده. هبدا ان انا احط اضافه خفيفه كمان، احط عليها معلقه خل صغيره، بحيث ان الخل مطهر حلو جدا جدا لو اي حاجه موجوده في جسم العصافير يقضي عليها. وكمان لو العصافير عندي في مرحله القلش هتبدا ان هي تتغلب على المرحله ديت بسهوله جدا وفي فتره وجيزه جدا. هبدا ان انا احط معلقه صغيره من الخل زي ما انتم شايفين كده، بس كده. زي ما انتم شايفين اهو، ده خل قصب طبيعي 5%. حطيت منه معلقه صغيره، وما نقلقش لو العصافير شربت من الميه ديت، هو ما فيهوش اي ضرر ومفيد برضو للعصافير بتاعتي. فانا ان شاء الله هبدا ان انا احطه للازواج بتاعتي. هنسمي الله كده، بسم الله الرحمن الرحيم. هنعلق لهم نبدا بالزوج اللي تحت ده كده، بسم الله. النهارده درجة الحرارة زي ما انتم شايفين كده عالية جدا يا جماعة، يعني في حدود تقريبا 33 او 34. فدرجة الحرارة ديت غير ملائمة للطيور. الطيور المفروض تخلي درجة الحرارة اللي هي تعيش فيها حوالي 25 24. فاحنا بنحاول ان احنا نعوض الحكاية ديت، ان انت تقدم حمام للعصافير بحيث ان هم يستحموا فيه، وكمان تقدم فيتامين سي في المية اللي هيشربوا منها. يعني انا كان ممكن احط بدل الخل دوت احط مثلا فيتامين سي، بتبقى اقراص فوارة زي اللي انتوا شايفينها على الشاشة ديت، فيتا سيد فوار. بيبقى فيه منه فوار وفيه منه اقراص فوارة، بتبقى حلوة جدا جدا للعصافير بتاعتنا. كمان ان احنا ممكن نقدم لهم مثلا قطعة من الخيار، نقدم لهم قطعة من ورق الخس كده، برضو نقدم جزر، اي حاجة من الحاجات الحلوة ديت هترطب على جسم العصفور. زي ما انتم شايفين كده العصفور بيبدأ الاول يستكشف الحمام دوت قبل ما ينزل فيه وقبل ما يحط جسمه فيه. فبيبدأ مثلا يشرب، يلعب في المية كده خفيف من بره بره، بحيث ان هو يأمن ان هي مش هتأذيه ومش هتضره. لكن في عصافير بتبقى واخدة على الموضوع دوت، بتنزل على طول في حمام المية ده. طيب امتى اعمل الحوار دوت؟ انا دلوقتي تقريبا الساعة 3 او 3 ونص كده بدأت ان انا احط لهم الحمام المية ده. ما احطوش بدري قوي وما احطوش متأخر قوي. ليه؟ اسيب فرصة للعصفور ان هو يبدأ ريشه ينشف لحد ما درجة الحرارة. انتوا عارفين درجة الحرارة بالليل بتقل عن المعتاد. يعني هي مثلا دلوقتي 33، تمام، على ما نوصل بالليل هترجع تاني لايه، لحاجه و20، وممكن توصل ل 12 13 لحد ايه، لحد ال 20. فلو انا حطيت الكلام ده بالليل متاخر، العصفور بتاعي مش هياخد الفتره الكافيه ان هو البلل بتاعه دوت ينشف.
فيبدأ ياخد مني برد او لطشة هواء زي الانسان الطبيعي بالظبط. لو انت خدت شاور او خدت دش وخرجت في هواء، فتبدا ان انت اصلا لسه عندك ميه في جسمك، فتبدا ان انت تاخد دور برد او لطشه برد. فاحنا عايزين نمنع الحوار دوت، ان احنا نقدمه في وقت مناسب. ايه الوقت المناسب دوت؟ الوقت المناسب دوت اللي هو يعني ما بين الظهر والعصر او بعد العصر بحاجه بسيطه كده. يعني مثلا من الساعه 2 3 4، الفتره دي حلوه جدا، بحيث ان هي تتيح لي فرصه ان العصفور بتاعي ينشف على ما نوصل لبالليل وما يستهواش مني وما يبردش مني العصفور بتاعي. هبدأ ان انا بقى اجيب اكالة تانية واحط عليها برضو معلقة خل. دي اكالة هي يا جماعة. رايح فين؟ طيب رايح فين؟ ما انت عندك المية بتاعتك اهي. هبدأ احط معلقة خل بسيطة كده، بحيث ان هي ايه، مطهرة حلوة جدا لجسم العصفور. هبدأ احطها للزوج ده. الزوج ده معاه زغاليل اهو، ما نايمين بره، امهم كرشاهم. هي دلوقتي انا اصلا لما لقيتهم خرجوا بره كده، فقمت ايه مخرج الباقي كله، بحيث ان هما يدفوا بعض العصافير ديت بالليل وما يبقاش فيه خطر عليهم. ده كده نبدأ حطينا له المية اهو بتاعته برضو، زي ما انتم شايفين كده. هو ان شاء الله يعني ايه هيبدأ يكتشف المية دوت، واول لما يحس بدرجة حرارتها كده هيحبها، لانه كل العصافير دلوقتي عايزة ترطب على جسمها يا جماعة. طيب هو انا اسيب الحمام المية دوت عندهم فترة قد ايه؟ يعني مثلا حوالي ربع ساعة نص ساعة بالكتير، وابدأ ان انا اشيله من عندهم. ونهتم يا جماعة بالاكل اللي بيبقى فيه مية كتير، زي الخيار، الخس، ممكن نحط جزراية برضو ترطب عليهم، ممكن نحط سفندياية، ممكن نحط برتقاناية. اي حاجة من الحاجات ديت بترطب عليهم جدا. هم عمالين يشربوا وبيكتشفوا المية، لكن هم يعني هم اصلا عندهم السقاية فيها مية، مش محتاجين مية ولا حاجة، بس عشان المية جديدة وعلشان المية بدرجة الحنفية فلسه باردة كده وحلوة، فهم حابينها. لكن المية اللي في المسقى ديت سخنت من درجة حرارة الجو. نروح بقى على جوز تاني كده برضو نحط له المية. هم لسه عمالين يكتشفوا المية، وتنين قاعدين جنبهم بقى لحد ما هم يبدأوا يستحموا. تنزلي بقى. حطيت هنا اهوت المية لزوج تاني اهوت، ما شاء الله. هنبدأ نتابع بقى معاه كده. في ناس في الأجانب بتفرج على فيديوهاتها بتبقى حلوة جدا، بياخد لك العصفور كده تحت حوض الحنفية بالظبط، ويشغل المية عليه، وتبدأ ايه العصفور يستحمى بقى تحت الحوض ده. بس طبعا بتبقى تحت عناية وتحت رعايتهم، وهو بيبقى مأخد العصفور على الحكاية دي، ما بيعملوش كده يعني ايه آه فجأة للعصافير بتاعتهم. احنا هنا لو عملنا الخطوة ديت يعني ما اقولكوش، هلاقي مهازل، هلاقي العصافير بتموت والعصافير بتاعي بعدها. نرجع تاني اهو للزوج القمر ده. شايفين الابن الجميل ده طالع لامه، ما شاء الله تبارك الله، واقف اهو بره
ما شاء الله تبارك الله، وبدأ يستحمى اهو. ده العصفور الجريء بقى، اللي هو ايه، يدخل على المية على طول. ما شاء الله تبارك الله. شوف، ما شاء الله تبارك الله. ده كده بيرطب على جسمه وكمان مطهر، فحلو جدا جدا يا جماعة ان انتوا تعملوا الحوار ده للعصافير. كل واحد ينزل ياخد دش ويطلع، واللي يعجبه يجي ياخد دش تاني. جميل جدا جدا جدا. هيبدأوا يتخانقوا بقى. هو طالما العصفور بل نفسه كده يا جماعة وجسمه بيترطب، بيحس بسعادة يعني عارمة، بيحس بسعادة حلوة جدا جدا، لأن بيشيل من درجة الحرارة الزايدة اللي في جسمه، فبيبقى فرحان. بيبقوا نازلين مش عايزين يطلعوا منه. ما شاء الله تبارك الله. ده المنظر ان الواحد كان مستنيه الصراحة، ان هما كده ينزلوا في المية كده وايه ويبلبطوا كده ويخففوا من درجة حرارة جسمهم. بس كده، ده كان فيديو بسيط بتاع النهاردة. يا رب يكون الفيديو عجبكم وانبسطتم من المحتوى بتاع النهاردة. ولو الجو حر عند العصافير بتاعتك، اعمل الحوار ده النهارده وروق عليهم كده، واكلهم اكلات طريه، وحط لهم فيتامين سي في الميه، او ممكن ناكلهم مثلا برتقال او يوسفي. الحاجات دي كلها حلوه جدا ليهم. يا رب يكون الفيديو عجبك، ولو عجبك يا غالي ما تنساش بقى تحط لايك للفيديو واشتراك في القناه لو كنت لسه مش مشترك، وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. واشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.